السلام عليكم معلم بيكسل، صباح الفل. بنفسك جاي لي بنفسك ساعه التصوير، والله ما عارف اقول لك ايه. اقسم بالله ايه الحلويات والبوستات الجميله والكومنتات اللي زي القمر اللي شبهك دي. والله القهوه نورت من ساعه ما جيت يا جدع، اقسم بالله منوره. ايه الحلويات دي بجد؟ الناس حبتك، خلي بالك والله الناس حبتك. انتوا مش حبتوه؟ حبوك والله. اقول لهم على الجروب؟ ما هو عرفوه خلاص يا باشا. الجروب لسه نازل بس عرفوه، وانا لسه قايل لهم عليه الجمعه اللي فاتت. هقول لهم تاني حاضر عينيا الاثنين والله يا شباب. المعلم بيكسل بيسلم عليكم الاول. وصل يا باشا، وصل عيب عليك. سلام عليكم وبيقول لكم يعني لو لسه ما دخلتش على جروب قهوه المصممين هتلاقيه تحت في الديسكربشن، انزل عليه بسرعه كده واعمل جوين عشان في شويه فعاليات هتحصل. والاسبوع اللي جاي كمان هقول لهم على المفاجاه، احرقها. الاسبوع اللي جاي في لايف هيحصل على جروب قهوه المصممين جمدان عن البيهانس. هنقيم لكم البيهانس ونقول لكم المشاكل الموجوده عند كل واحد ان شاء الله على قد ما نقدر العدد الموجود يعني. فانزل هتلاقي تحت في الديسكربشن زي الفل كده. معلم بيكسل مدلعك كوبايه قهوه بقى، ودلعني كوبايه قهوه تمام. نعم. ايه اللي ليه؟ عشان يلا بينا يا فنان، انت بتهزر ولا ايه؟ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا وسهلا بكم في حلقه جديده من استشاره التصميمات. وحلقه النهارده اول حلقه يتم استلام فيها البريف من خلال جوجل شيت. وبصراحه يعني انا مش عارف ازاي ما كناش عاملين الموضوع ده من فتره طويله، لان بجد التصميمات اللي اتقدمت رغم عددها الكبير الا ان كلها مش شبه بعضها. كل واحد عامل بفكره مختلفه. يمكن في تشابه بسيط من ناحيه مثلا في اتنين مش اكتر من اتنين عملوا انسبيريشن مثلا نفس الحته، خدوا نفس الستوك. طبعا يعني هم حرفيا تصميمين من نص 60 تصميم، فيعني الموضوع بسم الله ما شاء الله بجد. لا كفو عليكم بجد ابدعتوا في البريف ده حقيقي. برضو عايز اقول لكم على فكره مهمه جدا، وهي ان تصميمك لو ما طلعش فانا احييك لان تصميمك جامد جدا. طب يا عم احمد، طب انا دلوقتي عايز نقد وتصميم يستحق يطلع في الحلقه. بص يا صديقي، اخر واحد تم المشاركه اللي هم من التسعه، اخر واحد كان في حوالي 12 تصميم من نفس مستواه. فان انا اطلع ال 12 تصميم مع الثمانيه الباقيين هيقلب ب 20 تصميم في الحلقه. تقريبا كل تصميم رينج دقيقتين، رغم ان في تصميمات بتطول اكتر من كده، دقيقتين ل5 ل10 على حسب التصميم نفسه. فهتقلب معانا بساعه ساعتين ويمكن اكتر، وانتم مش بتتفرجوا اصلا على المده دي كلها. فيعني خلينا ايه في الواقعيه بصراحه يعني مع بعض. فلو تصميمك مطلعش وعاوز نقد ليه انا ما عنديش ادنى مشكله، هتلاقيني موجود على الديسكورد، هتلاقي اللينك تحت في الديسكربشن. انزل خش على الديسكورد وباذن الله هتابع معاك واقول لك مشاكلك فين بالظبط. ولو لسه اول مره تتفرج على استشاره تصميمات انزل اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان توصلك كل الفيديوهات اللي جايه باذن الله. وزي ما قلت لك كده برضو في السكتش الصغنن اللي في الاول كده، ان في ان شاء الله لايف هيحصل على جروب قهوه المصممين على الفيسبوك. فيعني خش معانا على الجروب، لان حرفيا انتوا هتبعتوا بقى ايه لينك البيهانس بتاعكم ان شاء الله، ونبدا ننتقد بقى البيهانس معاكم. غالبا هيكون يوم جمعه هبلغكم فيه برضو من خلال التليجرام او من خلال الديسكورد او على الجروب نفسه هنزل فيه برضو اعلان. فانزل جوين للحاجات ديت. الكوميونتي بتاعنا حرفيا يعني مفيد بشكل ما ان شاء الله، يعني تستفاد على قدر الامكان. وخلينا بقى ايه نبدا في حلقتنا المميزه النهارده، وعايزك تركز معايا جدا. كوبايه القهوه تمام ويلا بينا يا فنان. والتصميم الاولاني معانا من يوسف ارامي. ويوسف ارامي اللي ما يعرفوش فهو منافس شرس على المراكز الاولى من فتره طويله، بس قعد فتره منقطع بسبب الامتحانات. هو بلغني بده على الديسكورد. فيعني الحمد لله على السلامه يوسف، وربنا يوفقك في التحديات الشرسه مع الناس اللي معانا. ريدي في ناس دلوقتي بتنافس كتير جدا وانت قدها باذن الله. خلينا بشكل سريع كده نبص على التصميم بتاعك. تصميم بسم الله ما شاء الله، حبيت قوي الالوان واللي انت ضايفها، الاضاءات والروح اللي انت حاططها في التصميم حقيقي بجد جميله جدا. دمجك للالوان بشكل رائع ومريح للعين حقيقي بجد حبيته. الدبس برضو اللي انت محققه بشكل ما، فكره ان انت حطيت هنا الصناديق بتاعت العسل بحيث ان انت ايه يعني عامل كده كأن في طريق اوريدي انا داخل ليه لجوه. بشكل سريع يا يوسف خلينا نخش على التفاصيل المهمه. واول كومنت، ومش ليوسف بس، خلينا نقول ان هو لكل المشاركين، لان قله بس اللي عرفوا يحققوا الجزئيه ديت. وهي ان دلوقتي العسل بتاعي ده من ظهور الموالح. ظهور الموالح ديت ليها شكل، انا دخلت سرشت عليه بشكل متسرع شويه، رغم ان هو اوريدي ظهور الموالح محطوط صورتها على العسل من قدام بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. فاحنا محتاجين لما نيجي نضيف مكان اوريدي موجود فيه العسل، او نيجي نضيف عنصر ثانوي نضيف فيه ظهور الموالح، لان اوريدي ده طعم العسل. يعني خلينا نقول طعم ده نوع العسل. فاحنا محتاجين ان احنا نحط عليه برضو نوعا ما فوكس بشكل ما. فلو كان الزرع اللي موجود ده كله ظهور موالح اللي هو تقريبا من الليمون حاجه زي كده من خلال السيرش اللي انا شفته يعني، فكان هيكون التصميم في حته ثالثه خالص مش تانية، هيبقى في حته واو بجد.
فدي اول نقطه، ان احنا نحاول نوظف نوع العسل، نبدا نفهم المنتج ده كويس ونبدا نعمل له اعلان. فكروا في الفكره، خدوا وقتكم في الفكره، وبعد كده التنفيذ ان شاء الله ما ياخدش منكم وقت. دي اول نقطه. تاني نقطه ويعني زي ما بقول على طول، وهو الدبس من خلال الهيز. تمام؟ ازاي؟ ان انا كل ما اخش جوه التصميم اكتر، كل ما ادخل ناحيه جوه، فلازم احس ان التصميم بيبدا يتلاشى او يفتح اكتر او يهيز اكتر. ده بيدي لك كونتراست اكتر للمنتج ايه بتاعك. فجزئيه الهيز دي كانت هتفرق معاك جدا يا يوسف. فكره ان انت تنور كده من ورا، طبعا انت منور معانا من زمان، فخلينا برضو ايه بشكل ايه سواكه كده زي ما احنا متعودين، نخفف كده وايه ونسبك فيها. فمثلا ايه بالشكل ده كانت هتدي لك كونتراست اكتر. طبعا هو اوريدي لو خفيناها كده بالشكل اللي قدامنا، بص هي طالعه فوق الازازه، فاحنا محتاجينها من ورا، وفي نفس الوقت ايه برضو تشتمل على الجزئيه اللي موجوده هنا، اللي هي جزئيه الصندوق بتاع العسل. فالجزئيه دي كانت هتفرق معاك جدا. ده كاقتراح يا يوسف. برضو جزئيه تانية وهي الفوكس. انا دلوقتي عايز اركز اكتر على العنصر بتاعي والتكست، فانت كان ممكن عندك مساحه فاضيه ان انت تكبر فيها العنصر بتاعك اللي هو اوريدي العسل بتاع ظهور الموالح اللي هو عسل امتنان. وتاني جزئيه يا يوسف وهي انك تكبر العسل بتاعنا اصلا اوريدي اللي هو عسل امتنان، علشان خاطر ده العنصر الرئيسي بتاعي في التصميم، فانا محتاج ان انا عينيا تروح عليه بشكل رئيسي وبشكل سريع. برضو هنا ممكن كنت تزود سنه صغيره البلور بتاع الصندوق نفسه، كان هيفرق معاك بشكل كبير جدا. بشكل برضو ان توتال فكره اخيره وهي كاقتراح، برضو كلها اقتراحات التصميم بتاعك بسم الله ما شاء الله يعني جميل. فكره ان اللايتس وهي نازله بتحاول تفتح اكتر حوالين الايه الازازه نفسها، يعني من ورا الخلفيه في الخلفيه. فلما تيجي تضيف مثلا هايلايتس كده، حاول تدي ايه زي برضو هيز زي ما احنا قلنا هيز كده، بس حوالين العسل هاله كده حواليه، هتدي لك برضو اضاءه كويسه. وبرضو ايه طالما النور مثلا النور نازل من هنا يا يوسف، محتاج ان انت تديني برضو هايلايتس من ورا الازازه هنا، كأن ايه النور محاوط الازازه، فساعتها عينيا هتروح برضو على الازازه بشكل سريع. وبصراحه يا يوسف التصميم بتاعك تحفه جدا. الطيب برضو نوعا ما لذيذ، حبيته، والالوان اللي انت ضايفها بشكل تحفه جدا جدا جدا، وتسلم ايدك يا صديقي. والتصميم اللي بعد كده معانا من ماجد حسين. وماجد حسين طبعا غني عن التعريف، دايما بيفاجئنا بالتصميمات التحفه بتاعته. ماجد مقدم 2 اوبشنز بايه بتعديلين مختلفين. فانا بصراحه يا ماجد ده اكتر اوبشن عجبني، فكره ان انت ضفت برضو الراجل اللي شغال اوريدي على العسل من ورا، مفيش ملامح ليه، ماشي مفيش مشكله بالنسبه لي. بجد الصوره يعني بجد حاجه كده تشد، وحاجه كده حبيتها بشكل لذيذ. العسل لونه بني، ده انا لاحظته في الجزئيه ديت، فمحتاجين الصوره تكون شهيه. طب البني ما بيشهيش، فانت عالجت الجزئيه ديت من خلال ان انت تعلي الساتوريشن شويه. يعني في ناس علتها قوي لدرجه انها راحت للاحمر، احمر يعني، فهنا رايح للمحمر، فتمام مفيش مشكله، حلو، حسسني ان هو برضو ايه طعمه هيكون لذيذ. ظهرت او ظهور الموالح ده بيكون ليمون مش برتقان. وفكره الظهور نفسها ان انت تضيف الظهور البيضه ديت هتكون سهله جدا، لو خدت بس زهره واحده قعدت دبليكيت وتقعد روتيت بقى شويه تصغر وتكبر، هتفرق معاك جدا ان انت تبين ان ده اصلا من ظهور الموالح اللي هي موجوده اوريدي على التصميم من قدام. برضو الكونتراست، جزئيه الكونتراست هنا مش احسن حاجه. كان ممكن ان احنا نحققه ان احنا نخلي ده لونه ابيض، لان اوريدي الباك جراوند يعني لونها غامق شويه، فكان هيكون سهل تحقيقه من خلال اللون الابيض. برضو فكره الهايلايتس اللي جايه من ورا كان ممكن تديني برضو يعني زي شعاع كده من ورا المنتج فوق الراجل ده، زي ما انت عامل مثلا هنا خفيف شويه، كان ممكن تديني الشعاع دوت هيديني كونتراست على الازازه. فكره برضو ان اللايتس جاي من ورا، ف يعني المفروض تكون مش بالكيرف ده، تمام؟ يمكن حتى هي لو بكيرفت فهتطلع كده وهتطلع كده، انت فاهمني؟ نفس النظام ايه كده. فيعني محتاجين ان احنا نركز برضو على نقطه الشادو. انت بترسم الشادو نوعا ما بشكل لذيذ، بس الشادو هنا محتاج يتظبط يا ماجد. النحل اللي انت ضايفه والله لذيذ، حبيته برضو نوعا ما. انت موازن لي برضو الراجل ده مع الاجزاء اللي موجوده هنا بشكل حلو بجد. والله ماجد انت دايما بتبدع في تصميماتك، وبجد انا بحب تصميماتك جدا. بالتوفيق ليك يا صديقي. والتصميم اللي بعد كده معانا من ميسره سامي. وميسره عملت لنا فكره نوعا ما جديده في تحدي استشاره التصميمات، وهي فكره ان البوستين يكونوا مربوطين ببعض، وطعم ولا اروع التي او في بتاعنا بينزل العسل جوه الايه الازازه بتاعتنا من صفحه امتنان ايجيبت. خليني بشكل سريع
ميسره اقول لك الاقتراحات. وبصراحه يعني انا حبيت برضو فكره ان انت ضفتي زي ما قلنا ظهور الموالح، بس مش هي دي بالظبط، بس يعني هي قربت شويه، كان ممكن تعمل لها بلور اكتر ما كنتش هعرفها، بس كانت هتدل برضو على الموضوع. خلينا بشكل سريع نقول لك على الاشياء الاساسيه، وهي انت هنا مستخدمه صوره ريل، فالعسل لازم يكون ريل. خلاص دي جزئيه مفروغ منها، ابعدي عن الفيكتور خالص، ريل مع ريل. طيب بالنسبه للتايبوجرافي ما احنا بنستخدم فيكتور عادي، التايبوجرافي اوريدي جرافيكس، فاحنا عادي مفيش مشكله. ايه المشكله لما تضيفي مع اصلا حاجه جرافيك مثلا شيب مش عارف ايه، مفيش مشكله. لكن دي اوريدي شيب رسمي، فده مش عسل، فاهماني؟ مش ده اللي هيحسسني ان انا جعان. برضو في الغالب الناس اللي بتشتغل على الستايل ده هتلاقيهم حاطين شادوز تحت الحاجه نفسها، فمحتاجه ان انت تضيفي برضو جزئيه الشادوز ديت معاكي، هتبقى مفيده معاكي اكتر واكتر. فكره ان انت عامله حته العسل دي لو كنت حطيتيها مثلا من هنا كانت هتكون اكتر احسن اكتر يعني. برضو بصراحه انا عجبني فكره ان انت التزمتي بالحلقه اللي فاتت، واحنا قلنا فكره ان انت ما تاكلش الازازه بشكل قوي، فانت سبتي لي التيكت باين والتفاصيل الاساسيه بتاعتي في الازازه باينه، فدي حته لذيذه. في ستوكس افضل من كده موجوده على النت كان ممكن تجيبيها، ورغم كده في ناس راحت جابت ستوكس مختلفه وتم استبعادها. نركز برضو في حته ان انت تجيب نفس الصوره بالظبط بكواليتي افضل، نفس المنتج بالظبط بنفس الحجم، نفس التفاصيل اللي موجوده فيه. في ناس راحت جابت حجم اكبر، فالحجم الاكبر ازازه مختلفه فتم استبعادها. نركز في النقاط اللي زي كده. في فكره برضو هي ان اللوجو نفسه مبكسل، كان ممكن تعمليه انت بايدك، انت اوريدي معاك اللوجو، فكان ممكن تلوني الاخضر وحته شيب اخضر كده دايره وتحطي اللوجو عليه، كان هيطلع معاكي بكواليتي افضل، لان دي برضو مزعجه للعين بشكل ما. مش عايز اطول عليك اكتر من كده بصراحه، بس كان ممكن برضو شويه ريتاتش او رتوش على الازازه نفسها، مثلا شويه لايتس مثلا من قدام هنا مش عارف تجسمي الازازه اكتر واكتر وتخليها شفافه، لان حته التفريغ دي مهمه جدا يا شباب. مثلا ممكن تحددي الجزئيه بتاعه الازازه نفسها، الازاز من غير الحديد ده، وتبداي تفرغيه بشكل ما عشان يديني شفافيه للحاجه اللي وراه. لكن ان توتال بجد يا ميسره التصميم كرييتيف وفكرته حلوه، والتوفيق ليكي في التحديات اللي جايه. والتصميم على كده معانا من كريم الشعراوي، تحس ان احنا بناخده في عمالقه ورا بعض كده، بس ما شاء الله كيمو بجد دايما بتبهرنا في تصميماتك الجميله. عايز اقول لك ان انت عندك مزايا رهيبه جدا بجد، حابب ان انا اقول لك الاول مزايا. يعني مزايا ان انت بتعرف تظبط الالوان بشكل حلو قوي، تعرف تظبط الدبس، بتعرف تظبط حاجات كتير جدا بجد حبيتها منك. يعني بسم الله ما شاء الله، يعني مستواك حلو قوي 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 بجد يا كيمو. خلينا بشكل سريع نبص على التصميم هنا، وعجبني قوي التكست والتايب اللي انت عامله، بص والتكتشرز اللي انت ضايفها. فكره ان انت اصلا عامل جزئيه السيلز بتاعت النحل ديت على التكست، حبيتها قوي قوي، شكلها مميز وشكلها حلو بطريقه اوفر بجد. برضو يعني بص كده، بص يا جدعان، بص يا جدعان على الدمج، بص على التفاصيل اللي موجوده، بص اتفرج بجد، اتفرج، عارف انت اللي هو اتفرج بجد بجد جمدان يا كيمو. برضو فكره ان انت ضايف شويه زرع من قدام كده، عامل لهم بلور، محققين دبس بشكل جميل جدا بجد حقيقي. كفى عليك يا كيمو بجد، التصميمات بتاعتك كلها بتكون مميزه بجد حقيقي. بشكل سريع كده خلينا نشوف ايه اللي ممكن يعني يكون ضايقني شويه من حته التصميم ده، وهي فكره الداركنس. انت رحت لايه؟ انت جوه منطقه، انا عارف ان انت محققها جوه منطقه او كهف او حاجه زي كده، والاضاءات كلها جايه من ورا، فانت رحت لحته ان احنا لازم نضلم من قدام بقى، خلاص احنا مفيش مصدر اضاءه داخلي. رغم ان انت لو ضفت مصدر اضاءه ثانوي من جوه مثلا من الحته ديت مثلا من جوه، كانها مثلا لمبه مثلا، كانها نار، كانها اي حاجه، فكانت هتساعدك ان انت تنور الداركنس اللي موجوده جوه التصميم. لكن التصميم لا يعيب هذا الجزء قوي بصراحه، لان هو فعلا طلع معانا، لان هو بجد قوي. برضو خلينا نروح لجزئيه تانية، وهي الكونتراست في اللوجو. طيب انا بقول لكم ما تلعبوش في اللوجو ولا في لونه، انا قصدي هنا ما تلعبش في الساتوريشن، ما تلعبش في الشكل بتاع اللوجو، ما تلعبش، ما تحطش حاجه جوه اللوجو، ما تلعبش في الشكل بتاعه كشيب، التفاصيل دي كلها. لكن ممكن تخليه ابيض، ممكن تخليه اسود، لان الابيض والاسود دول اضاءه. يعني في حاله لو احنا مثلا سحبنا السيتويشن هتروح للاضاءه خلاص، الجزئيه دي هنشرحها بعدين ان شاء الله. فكره ان انت تروح للابيض او الاسود ده عادي، ده ما عنديش ادنى مشكله فيه ان انت تضيف اللوجو مثلا بالابيض. فانت في حته داركنس محتاج ان انت تبين اللوجو، ما تعليش الاضاءه، ما تلعبش في السيتويشن بتاعته، شد السيتويشن خالص ولونه ابيض، يعني اطلع للابيض، او لو الجزئيه دي منوره ممكن تروح للاسود او للتون بتاع الديزاين، انت تديله من التون كانه مدموج في التصميم بتاعك. فجزئيه الابيض هنا كانت هتفرق معاك. شايف اصلا اللون الابيض باين ازاي وواضح ازاي، اللون الاخضر مش واضح بشكل ما،
واعتقد لو كنت خليته على الجزء ده كان هيكون افضل. انا عارف ان هو فيه عربي بس برضو اوريدي فيه انجلش، فعادي ممكن تخليه جوه او تخليه في النص، بس كان اعتقد هنا كان هيكون افضل كتير. برضو عاتب عليك يا كيمو في جزئيه ان الجزئيه دي سايحه جدا مع الخلفيه. بص انت مفرغ ورا بشكل حلو، يعني انت مفرغ الازازه برضو نوعا ما بشكل لذيذ. هنا بص في يعني لسعه، انت اكيد عارف جزئيه التصوير ديت في لسعان في الصوره، محتاج ان هو يعني يتكونتراست كده بحيث ان انا اشوف التفاصيل والحواف بتاعه الازازه نفسها بشكل بشكل حلو. لكن ان توتال حقيقي بجد التصميم بتاعك لذيذ وتسلم ايدك يا كيمو. والعسل والقشطه اللي قدامنا ديت من فاروق مباركي، وصراحه فاروق انت ابدعت بشكل ما جامد جدا بصراحه. عجبني قوي التايبوجرافي اللي انت عامله هنا، شكله بجد قوي جدا، شكله فيه تفاصيل يعني حلوه قوي قوي قوي. تسلم ايدك يا صديقي على الابداع ده. برضو بص التفاصيل اللي موجوده والكونتراست الحاصل مع البلور بتاع الخلفيه، مع التفاصيل اللي موجوده في الخلفيه، مع الاضاءات الناعمه الهيزي اللي في الخلفيه. بجد لا بجد كفو عليك يا صديقي. حبيت قوي التصميم بتاعك بشكل ما جدا. خلينا برضو بشكل سريع نقوله ايه اللي ممكن يتطور اكتر واكتر في التصميم بتاعك. بص هو بصراحه تصميم يشد. انا ما عنديش كومنتس كتير، عندي كومنتس بسيطه جدا واقتراح برضو نوعا ما بسيط. اول مشكله عندي وهي ان في قطعه هنا حاصله، دي باينه بشكل كبير، ممكن تحاول تنعمها. الموضوع بسيط جدا منك، مش هياخد منك وقت. برضو زي ما قلت الماجد جزئيه الاضاءات اللي انت ممكن تضيف هايلايت حوالين البتاع هنا بشكل ما برضو ناعم كده وبشكل مسحوب وبشكل جريدينت، ونفس النظام كأن في لايتس معديه من ورا الازازه هتدي لك كونتراست مع الجزء الغامق اللي هنا. عارف كده هتحس ان الازازه بارزه لقدام كده، واوريدي انت محقق الكونتراست برضو بشكل حلو والله حرفيا يعني. برضو عجبني قصك للنحل واجتهادك فيه بصراحه حلو، وكان ممكن تنوره اكتر عشان ما يكونش غامق ومطفي كده. التصميم بتاعك اوريدي انت رحت لحته انت تعلي برضو الساتوريشن بتاعت الازازه عشان خاطر يكون المنتج نفسه بارز. الحاجه اللي انا هعاتب عليك فيها والمشكله اللي انا شفتها في التصميم وهي الشادوز. تمام، انت رحت للهايلايتس بشكل حلو، الكونترست، البلور، الدبس، التفاصيل اللي انت عملتها دي كلها جميله جدا. بس الشادوز يا صديقي، احنا لو جينا نبصوا على اللايتس اللي نازله من هنا اوريدي انت معلي هنا الهايلايتس هنا اخف لحد ما اختفت خالص. فاحنا محتاجين برضو لايتس خفيفه هنا زي ما انت ماشي في الجزئيه اللي موجوده هنا. ومن هنا بقى طالما اللايتس نازله هنا ابدا تخيل الشادو هيبقى عامل ازاي. فالشادو هيكون ماشي بالشكل ده المفروض كل ده فيه شادوز. الشادوز هنا مش موجوده، ولو اوريدي انت قاصد ان الجزء ده يكون على اول الترابيزه اللي هي هنا، فمحتاج برضو الشادو ينزل كمان على الحواف بتاعه الترابيزه، لان اوريدي الاضاءات مش هتكون واصله لها لانها جايه من الجنب. فدي هتدي لها جزئيه الشادو بتاعها. لكن بجد حقيقي التصميم بتاعك تحفه جدا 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 يا فاروق، وبالتوفيق ليك في التعديلات اللي جايه. والتصميم اللي بعد كده معانا من محمد سيد. وبصراحه محمد الفكره بتاعتك شدتني، واقسم بالله بجد انا كل ما اشوفها كده اللي هو الواد ده مبدع. انا مش قصدي واد يعني، بس مبدع جدا بجد. حقيقي بجد تسلم ايدك على الفكره التحفه والجميله جدا دي. طبعا الكل فهم الفكره نفسها، فكره ان النحله نفسها بتكون مخزنه العسل في الجزء ده من جسمها، فهو استبدل الجزء ده من جسمها بعسل امتناني. يا لهوي على افكار يا جدعان والله بجد فكره كرييتيف طحن بجد. انا حبيت الفكره، وبالمناسبه دخلت سيرش عليها قلت انت اكيد يعني ممكن تكون استسهلت رحت تجيب فكره جاهزه او موجوده، ما لقيتش الفكره. يا جدعان بجد فكره يعني اوريجينال، فكره جامده جدا. خليني اقول لك بشكل سريع ايه اللي ممكن يحسن التصميم الجامد ده اكتر واكتر. واول مشكله عندنا وهي ان التصميم تحسه فاضي. يعني حاول ان انت تملاه بشكل ما بالاضاءات، توزع عناصر فيه ما الى اخره. برضو جزئيه هنا الشجره زي ما قلنا ان عسل زهره الموالح او زهور الموالح ده شكله بيكون ابيض، وممكن يكون الجزء ده اورنج او اصفر، لان هو في الغالب بيكون ليمون تقريبا. انا مش متاكد والله من الحته دي، فلو ده اوريدي بس انا هحتاج برضو الزهره البيضه ديت، لان العسل بياخد اصلا النحله بتاخد العسل من الزهره البيضه اللي قدام من الشجره ديت. فجزئيه التصميم فاضي. برضو الفونت اللي انت اخترته نوعا ما حلو، بس بص كده فيه تمويجه كده وتعويجه محتاجه انها تتظبط. طب هو الفونت طالع معايا كده، او معنا مثلا لما مايلت الفونت باظ مني، ارسم الشيب او امسح او ظبط سبك، يعني تعامل كده تظبط معاك والله هتظبط حقيقي.
شوف الخلفيات اللي الناس شاركت معانا فيها، ممكن تشوف خلفيه تانية افضل من الخلفيه اللي انت ضفتها ديت، لان ما حسيتهاش بصراحه قوي. كان ممكن تضيفها، او ممكن تستسهل خالص، يا اما تجيب خلفيه زي ما هم جايبين، او ان انت تجيب السما بس كده، بما انك اشتغلت على الفيجوال. وتعالى نخش على الفيجوال كفيجوال بقى بشكل سريع. تفريغك للازاز كان اوفر شويه، يعني الازاز شفاف لدرجه ان هو مش موجود، فانت تقريبا عملت فكره اللي احنا قلنا عليها مالتي بلاي وسكرين، ولغيت السكرين خالص. لا، محتاج ان انت تخلي مثلا سكرين 40 30، لو طلعت شفافه معاك جامد عشان خلفيه فاتحه فتعلي اكتر، بحيث ان انت تديني برضو التفاصيل بتاعه الازاز نفسه. تمام. برضو فكره القطعه اللي هنا من النحله، انا مش هراجع وراك والله، انا عارف ممكن تكون النحله كانت داخله من هنا فانت شلت لحد هنا، لا كملها عادي وخليها اصلا اوريدي. بص النحله، تفاصيل النحله كانت حلوه على فكره، تفاصيل النحله فعلا جميله، فهي اوريدي الكيرف ده ماشي، كمله لحد جوه الازازه، انت فاهم؟ خليها مع الازازه. وكان ممكن تصغر برضو الازازه شويه صغيرين، ما كنتش هزعل منك خالص، بس هي كنسبه وتناسب اعتقد ان هي لذيذه، بس هي محتاجه تصغر سنه صغيره خالص، سنه اللي هي تك حرفيا حنتوفه كده، سنه صغننه خالص كده، كانت هتظبط معاك اكتر واكتر. بجد التفاصيل اللي موجوده جميله وتحفه جدا. خلينا برضو نراجع مراجعه بسيطه مع بعض دلوقتي على الاضاءه نازله من هنا، فانت اوريدي برضو ضايف زي ريم لايت هنا، برضو الاضاءه من هنا. لا بصراحه تصميم جميل جدا يا صديقي، وتسلم ايدك على الابداع ده يا محمد. والتصميم اللي بعد كده معانا من احمد العترة، واحمد هنا عمل لنا تصميم، بص كده العسل يجوع يا جدعان والله، العسل جامد. الصوره الستوك اللي انت مستخدمه هنا بجد جميل جدا. الدبس برضو اللي انت محققه، ظهرة الموالح اللي احنا قاعدين بنتكلم عليها من ساعتها محققها لنا برضو بشكل حلو، وتقريبا هي دي بالظبط تقريبا برضو ميسره كانت محققها برضو بالشكل اللي احنا قلنا عليه. مش يعني انا شكيت ان مش هي، لا طلعت هي شكلها كده. فبجد كفو عليك ان انت جبت لي ظاهره الموالح في الخلفيه دي، اكتر حاجه يعني ابدعت فيها بجد. برضو فكره النحل، في ناس بعدت قالت النحل هيبقى شكله وحش في التصميم وما الى اخره، رغم النحل شكله يعني كان جميل جدا بجد يعني. فانت هنا عملت له بلور عشان ما استلذتش شكله، يمكن بشكل حلو برضو لذيذ. الكونتراست على حسن هنا وهو نازل جوه الازازه، اللمعه اللي موجوده في التصميم، الشكل الجميل اللي انت عامله ده، بجد تسلم ايدك يا احمد، بجد التصميم حلو قوي. بشكل سريع نشوف تفاصيل اللي ممكن تحسن من التصميم افضل واكتر كمان. هعاتب عليك في حته البرسبكتيف. وهنا بص انا دلوقتي شايف التفاصيل بتاعه السطح بتاعه الترابيزه مع اللي فوق الترابيزه، الشادوز السوداء، احنا قلنا مفيش شادو اسود، راجع الحلقات اللي فاتت. الازازه بقى، يعني البوتل نفسها بتاعه العسل او ازازه العسل او برطمان العسل، محتاج ان هو ياخد كيرف شبه الكيرف بتاع الارضيه عشان تحسسني ان هو واقف. فانا بالنسبه لي الارضيه بكيرف كده والعسل واقف كده بميل، فاهم؟ مش واقف على او مش مرتكز على الترابيزه. الشادو قلنا مش اسود، احنا قلنا بنتاخد من لون السطح اللي نازل عليه واديله مالتيبلاي مثلا عشان يبقى ساتيوريتد بمعنى اصح. اللايتس اللي انت عاملها من الخلفيه، يعني مصدر الاضاءه بتاعك الاوريدي اللي جاي من هنا، ضايف له لمعه من هنا بشكل حلو، كأن كمان دي جزئيه الازاز دي طالعه بزياده، ففي انعكاس من الازاز. يا ابني في تفاصيل جامده هنا، اتفرج بجد على الدلع والجمال والدلال اللي انت عامله هنا. هعاتب عليك على جزئيه التكست، مش عارف ليه رحت للازرق والبني، رغم ان انت بتلعب هنا على البنيات والاخضر والاصفر، فالازرق هنا كان بعيد قوي، لون مختلف تماما. والفونت بصراحه مش احسن حاجه. انت يمكن توزيعتك للفونت نوعا ما لذيذ عشان توازن مع العسل اللي نازل، التفاصيل اللي حاصله هنا. فالتايبوجرافي محتاج ان الفونت افضل من كده، يعني تحاول قدر الامكان تاخده من عسل امتنان. ورغم ان انا شايف ان الديزاينر اللي اشتغل على اللوجو ما كانش احسن حاجه ان هو يعمل اللوجو دوت يعني. فالفونت كان ممكن يتحسن اكتر من كده شويه. واخر تفصيله هقول لك عليها وهي تفريغ الازازه، برضو كان محتاج انها تتفرغ مش تتقص وتتحط زي ما هي وخلاص. زائد جزئيه القص اللي موجوده هنا كانت محتاجه انها تتظبط. فيعني نهتم بالتفاصيل كده، انت عامل ابداع يا صديقي، فاهتم بالتفاصيل الصغيره اللي زي ديت. والتوفيق ليك يا ابو حميد في التحديات اللي جايه. والتصميم اللي بعد كده معانا من كريم محمد. وبصراحه كيمو التصميم بتاعك يعني حبيته قوي، التون بتاعه والدبس اللي انت محققه والنحل اللي انت ضايفه، بجد التفاصيل لذيذه يعني. برضو حابب انوه على فكره ان كريم الوحيد اللي في التحدي ده اللي عمل العسل بتاعه يعني نازل كده من فرع الشجره عن طريق الحبل. يعني خلينا برضو هنتكلم في التفاصيل دي كمان شويه، بس الناس توقعت ان ناس كتير هتعمل الفكره دي، لا هو واحد بس اللي عملها وطلع معانا في الحلقه بتاعت النهارده.
برضو يعني خلينا نبص على التفاصيل اللي موجوده في التصميم. فكره النحل اللي انت ضايفه، بص كده النحله دي كده تحسها 3 دي كده وبتلمع وبتنور في الضلمه. هنا النحله دي مضلمه ونوع تاني اصلا من النحل تقريبا، او ده دبور او حاجه زي كده. خلينا نركز برضو على التفاصيل بتاعه النحله يا شباب، ان تكون متشابهه، لان النحل بيمشي كقطيع كده اللي هو ايه كلهم شبه بعض المفروض. فلو نحله واحده ببوزيشنين او نحله واحده ببوزيشن واحد مرتين في التصميم بشكل ايه مدور ومثلا وصغير وكبير، كان هيكون ألذ بكتير ان انت تجيب يعني نوعين من النحل. يعني تفصيله كمان وهي فكره ان العسل ده المفروض نازل اوريدي من الشجره، فانت ربطه بحبل مش لوجيك خالص، مش ماشيين مع بعض. الحبل ده اللي يعرفني ان هو نازل من الشجره، غير ان هو يعني نازل منها، محتاج ان هو يتربط. مثلا لو انت اوريدي مثلا عامل ان هو مربوط فعلا بحبل، وتربط لي الحبل بقى حوالين الازازه نفسها، انت فاهمني؟ لان هو مش واقعي، يا دوب بس احنا موصلين ايه بحبل من الشجره. دي فكره برضو ديت محتاجه ان احنا نركز عليها. فكره اللايتس نازله او جاي من ورا، فانت برضو يعني منور العسل هنا وعامل شغل جامد، وبرضو منور الحبل. الشجره ما فكرتش تنورها مثلا تدي هايلايتس مثلا من هنا، بحيث ان انت تديني التفاصيل البسيطه اللي زي كده. بجد التصميم يعني ان توتال لذيذ، بس احنا محتاجين نركز في التفاصيل الصغيره برضو اصدقائي. فكره ان انا عايز اقول لك ان انت برضو بعت على التصميم، يعني عارف ان انت بعت بعد ده معدل في حته التايبوجرافي، بس بصراحه التايبوجرافي هنا عجبني اكتر من التايبوجرافي هناك. فكستايل ان انت مثلا عامل الفونت ده بشكل حلو والاستروك اللي انت ضايفه، فبصراحه التايبوجرافي هنا ألذ بكتير من التايبوجرافي اللي انت كنت ضايفه. ومش عاتب عليك بصراحه، في مكانه حجمه كويس، وبرضه ان هو ايه مربوط بشكل ما مع جزئيه العسل، فهو برضه لذيذ. برضه فكره الفليرز او اللايتس اللي انت عاملها، فانت شايف في قطع هنا، فلا انت قاصد اللي هو الفلير اللي بيكون على السطح نفسه، فانت باعد شويه عن الازازه، فمحتاجين ان احنا ايه الفلير يكون ماشي بالظبط على الحافه، بحيث ان هو ايه اوريدي الكونتاكت لايت ما بين الشمس او نور الشمس والازازه نفسها. فمحتاجين نركز على التفاصيل اللي زي كده، برضو شويه هيس كده فاتحين منورين، نور التصميم بتاعك اكتر واكتر. وفكره برضو القص هنا، او يعني يمكن انت دمجت الجزئيه ديت مع الخلفيه بشكل كبير جدا لدرجه التفاصيل ما بقتش باينه معانا. ان توتال حقيقي تصميم لذيذ. برضو انت عامل اللوجو هنا برضو ايه بشيب ابيض عشان تحط اللوجو زي ما هو، الحته دي لا عاتب عليك في شيء، فهي نوعا ما برضو ايه لذيذه. يمكن بس الكتله هنا كانت محتاجه تتقل بشجر من تحت، زي ما انت ضايف كده الشجره دي تكبر شويه علشان توزن الكتله اللي على اليمين. وان توتال التصميم حرفيا لذيذ يا كيمو، تسلم ايدك يا صديقي. ونختم بالتصميم الاخير معانا من مصطفى محمد، وحقيقي بجد مصطفى التصميم بتاعك لذيذ، الوانه حلوه، الكونتراست والتفاصيل بجد حلوه قوي قوي. خليني بشكل سريع نقول لك ايه اللي ممكن يطور من التصميم اكتر واكتر. واول حاجه انا لاحظت النحل كتير قوي، بص 1 2 3 4 5 6 7، احنا مش عاملين خليه يعني يا صديقي يعني مش خليه نحل. خلينا بشكل سريع ايه نقول مثلا ممكن نسيب مثلا النحله ديت، النحله ديت، النحله ديت، وبالكتير خالص نضيف النحله ديت مع التكست عشان نربط ما بين الايه كله. لكن الثلاثه دول بزياده بصراحه، تفاصيل زياده اوفر مش محتاجينها في التصميم بتاعنا. في مشكله بسيطه في التصميم وهي البرسبكتيف دي، انا لاحظتها. انت ممكن مش هقول لك طلع العسل لفوق، العسل في مكانه حلو، الباك جراوند تنزل لتحت سنه علشان يكون المنظور بتاعك مظبوط، لان المنظور فعلا مش متساوي ما بين الازازه نفسها كازازه وكبرسبكتيف تصوير الازازه نفسها والباك جراوند. فاحنا محتاجين نركز على النقاط اللي زي كده. تفريغ برضو الازاز يا شباب، احنا هنعمل لكم حلقه بعد كده ازاي تفرغ الازاز بكذا طريقه، واختار الطريقه اللي انت يعني تحبها، بس طبعا هيكون بعد سلسله معينه كده ان شاء الله هنمشي فيها، فيعني كل حاجه ليها اوانها ان شاء الله. المهم لو لسه ما عملتش سبسكرايب انزل اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس. هقول لك اقتراحين بشكل سريع كده، وهي ده ظاهره الموالح زي ما احنا قلنا في اول الحلقه. يعني كان ممكن تضيفها لي مثلا قدام هنا مع القطعه اللي حاصله هنا مع الزرع اللي اوريدي هو مش ماشي مع بعض، ومحتاجين ان احنا برضو نصفر الجزئيه بتاعت الاخضر ديت شويتين ثلاثه كده. التفاصيل دي مهمه. ظاهره الموالح ممكن نضيفها هنا مع العسل هنا، او ممكن اضيف كمان شجره من ورا ما اعرفش شكلها ايه، ممكن نسيرش بيها ونحطها، كانت هتدي تصميم قيمه اكتر من كده. التصميم بتاعك حلو جدا، كفايه اصلا انت طالع من التوب 9 يعني صباح الفل. وبرده فكره التايبوجرافي مش ألذ حاجه، هو لذيذ وحلو والله، بس يعني شوف مثلا التصميم بتاع فاروق،
التصميم اللي كان معانا النهارده بتاع فاروق بجد التايبوجرافي يعني انت ابدعت فيه بصراحه يا فاروق. فممكن ان انت مصطفى يعني تحاول تعمل حاجه قريبه من التايبوجرافي اللي هو اتعمل ده، كان هيظبط معاك اكتر واكتر. وحقيقي بجد تصميم لذيذ ومش هقول اكتر من كده لان هو حلو. الاقتراح اللي انا قلته للناس اللي قبل كده برضه فكره ايه الهايلايتس اللي موجوده في الخلفيه، فهتدي لك كونتراست على الايه على الازازه او برطمان العسل اكتر من كده. وحقيقي تصميم جميل جدا وتسلم ايدك يا مصطفى. ونيجي للحظه اللي بيستناها الكل وهي مين اللي كسب معانا في تحدي النهارده. وحقيقي بجد التحدي كان صعب جدا، حقيقي التصميمات اللي تقدمت كانت قويه جدا جدا جدا. وحابب انوه على حاجه مهمه جدا بتحصل للشباب، في ناس بتلاقي تصميمهم ما طلعش فلا يلا انسبسكرايب. ده انا بص انا هجلدك اللي هو طب ليه؟ انا بحاول افيدكم يا شباب بقدر الممكن. والله تقريبا على فكره بقعد والله اكتر من ساعه بختار التصميمات، بس اكتر من ساعه بفلتر في التصميمات عشان ما اكونش ظالم حد والله. فلو تصميمك ما طلعش والله في يعني الحلقه ديت في 12 تصميم يستحقوا ان هم يطلعوا، متاكد ان انت ممكن تكون منهم، احتمال كبير جدا ان انت تكون من ضمن ال 12 تصميم، لان في تصميم طلع من مستوى ال 12 تصميم. فانت ممكن تقول لا ده تصميم احسن من فلان، ما هو فعلا تصميمكم في نفس المستوى، فطبيعي ان انت ممكن تستحق ان انت تطلع، بس للاسف لم يحالفك الحظ. فحاول تتطور اكتر، حاول تشوف المشاكل اللي هم وقعوا فيها وما تقعش فيها تاني، عشان ان شاء الله في التحديات اللي جايه تقدر تطلع بمنتهى البساطه وبمنتهى الاريحيه بمعنى اصح. التصميمات اللي اتقدمت النهارده حقيقي كلها تحفه، وبجد في ناس شاركت معانا جداد النهارده، واللي طلع معانا المركز الاول غالبا اول مره يشارك، وبجد احييك على التصميم الرائع ده صديقي. تعال نقول مين اللي طلع معانا المركز الثالث ويفوز معانا بالمركز الثالث. شخص لسه جديد معانا عمل لنا تصميم يعني هو اوريدي فكره كله راح جت في دماغه، بس هو عملها الوحيد واللي عملها بشكل حلو. واللي يفوز معانا بالمركز الثالث كريم محمد. ألف مليون مبروك يا كيمو، بجد التصميم بتاعك جميل جدا وتسلم ايدك على التصميم الرائع ده. التون والتفاصيل اللي انت عملتها حلوه قوي. حاول بس تركز على التفاصيل اللي احنا قلناها، ازاي ان البرطمان نفسه يكون مدلدل بشكل افضل من كده ويكون مربوط، واللايتس اللي موجوده والتفريغه اللي في التصميم. لكن انت بجد التصميم بتاعك حلو قوي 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 وتسلم ايدك يا كيمو. ونيجي للمركز الثاني واللي هو الشخص اللي بينافس على المركز الاول، بس قد لا يحالفه الحظ او قد يتفوق المركز الاول عليه بتفاصيل بسيطه جدا، يعني ما ظبطتش معايا بمعنى صح. خلينا نقول لك مين كسب معانا بالمركز الثاني، وهو شخص عزيز على قلبي بصراحه، شخص دايما بينافس ودايما يعني بيكون في التوب وفي القمه. حقيقي بجد انا فخور ان انا اقول الاسم ده، وحشني جدا حقيقي في التحديات. ويفوز معانا بالمركز الثاني يوسف أرامي. تسلم ايدك يا يوسف، وها هو عاد الوحش من جديد ومستنيك تاخد المركز الاول يا صديقي. خلاص بقى خش مع المنافسه مع ماجد وخش المنافسه مع الشباب الموجودين دلوقتي، وانت قدها يا يوسف بجد. وبجد فرحان ان انت عدت تاني للمنافسه من جديد. ونيجي للمركز الاول والشخص اللي بيقفل التحدي ويقول لك تحدي استشاره تصميمات الحلقه رقم 21 في ايدي، تحدي عسل امتنان. بجد انا مبسوط لان بصراحه انت قدمت لنا تصميم متكامل، تصميم حلو جدا، الوانه التفاصيل اللي موجوده فيه التايبوجرافي كان تحفه جدا حرفيا وكرييتيف بشكل ما. حقيقي بجد انا سعيد بالتصميم بتاعك يا صديقي. ويمكن انت اول مره تشارك معانا، وباذن الله يعني تخش بقى في المنافسه بشكل دائم كده مع الشباب الموجودين معانا في التحديات اللي موجوده. ويفوز معنا بالمركز الاول فاروق مباركي. بجد حقيقي التصميم بتاعك تحفه يا فاروق. التايبوجرافي تميزت وتفوقت على الناس كلها اللي موجوده في التايبوجرافي. حقيقي التصميم بتاعك يعني فوق الخيال وانا حبيته جدا على المستوى الشخصي، وبالتوفيق ليك في التحديات اللي جايه يا صديقي. بس كده يا صديقي وصلنا لنهايه الحلقه. لو لسه اول مره تتفرج على استشاره تصميمات او القناه بشكل عام، انزل اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس علشان تشوف كل الفيديوهات اللي جايه، وشوف الفيديوهات اللي فاتت، لان حرفيا احنا مش بنكرر نفسنا، احنا كل مره بتلاقي فيه فيديو جديد بكونسبت جديده بفاليو جديده. فمحتاج ان انت تشوف الفيديوهات اللي نزلت اوريدي، خاصه سلسله مصمم جرافيك من الصفر. شوف المشاكل اللي وقعت فيها في استشاره التصميمات. اسمع بودكاست جرافيك بلس عشان يكون عندك معلومات كبيره او كتير جدا في المجال، تعرف الدنيا بتكون ماشيه ازاي في المجالات المجاوره غير السوشيال ميديا. اسمع عقبات المصممين عشان تعرف تحل مشاكلك وعشان تنتج اكتر وتزود انتاجيتك في التصميمات. اسمع البيهانس، سلسله البيهانس اوريدي بدانا نزلنا اول حلقه الاسبوع دوت اللي خلص ده، وان شاء الله تاني حلقه تنزل يوم الاحد اللي جاي. شوف القناه وتابعها، لان حرفيا بحاول اقدم لك فاليو وبحاول افيدك بقدر الامكان. وشجعني ودعمني من خلال كومنت ومن خلال لايك على الفيديو ده، واشوفك على خير الفيديوهات اللي جايه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.